مع يوسف اللي كان تقريبا خارج النادي الاهلي في وقتها. لذلك انا اشوف انه قد يوجد هنا صعوبه كبيره في يمكن السيطره والتكرس الميداني كعادة في المباريات السابقه. اعتقد انه ربما يوجد صعوبه في هذه المباراه. شكرا طبعا لهذا الحديث اللي راح نختتمه في هذه اللحظات اليوم. ان شاء الله تعالى بعد هذه الحلقه ستبدا مباراه الهلال في نهائي بطوله الجائزه العربيه، وكل الامنيات والدعوات والرجاء ان شاء الله تعالى لممثل الوطن الهلال بالظفر في هذه البطوله.